عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ويا أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. وصفة اليوم إن شاء الله غتكون واحدة من المقبلات المغربية اللي هي الزعلوك بالدنجال مشوي، كيجي هائل. ضروري تبعوا معايا الفيديو باش نشوفوا المقادير وحتى طريقة ديال التحضير. غنحتاجو 3 ديال الدنجالات يكونوا متوسطي الحجم، غنحيد ليهم داك الجناب وغنخلي غير الراس منين نشدوه فاش نكونوا كنشويو باش ما نتحرقوش. 2 ديال المطيشات متوسطي الحجم ايضا، 2 فصوص ديال الثومه وشوية ديال القزبر ومعدنوس. غندوز نيشان باش نبدا نشوي في الدنجال فوق البوطه، مرة كنقلبوا الى طاب وكنقلبوا للجهة الاخرى حتى يكمل الطياب ديالو من جميع الجوانب باش نعرفوا راه طاب. غير كنقيسوه كنلقاو الجلدة ديالو هكا ولا ترطبه كيف ما هو موضح في الفيديو. كنبقى مستمرة بنفس الطريقة حتى كنشوي كاع الدنجالات. بالنسبة فاش كيتشوى الدنجال ضروري ما نديرو في واحد البلاستيكه باش فاش نجي نقية يجيني ساهل ودغيا تحيد ليه الجلدة ديالو كتولي فتية. وكنبقى مستمرة بنفس الطريقة حتى كيتشوى كاع الدنجال كيف ما هو موضح في الفيديو. في الوقت اللي كيتشوى عندي الدنجال غندوز باش نقطع مطيشه المربعات يكونوا هكا صغار، وكندوز كنقطع ايضا الدنجال مورا ما طاب. انتم كيف ما غتشوفوا باللي راه فاش كنديروه في بلاستيكه فاش كنجيو نحيدوا ليه الجلدة دغيا كتكون ساهله في انها تحيد كيف ما هو موضح في الفيديو. كنقيه كامل وكندوز ايضا باش نقطعو حتى هو مربعات يكونوا صغار ولا كبار ماشي مهم، حيت راه غادي ندوزو نسطيوه في مقيله وغادي يدبل وغادي ينزل. وكنبقى مستمرة طبعا بنفس الطريقة حتى كنقي وكنقطع كاع الدنجالات كاملين كيف ما هو موضح في الفيديو. مورا ما قطعت الدنجال ومطيشه غندوز دابا المرحلة الاخيرة باش نسطيهم في مقيله فيها واحد ربع كاس ديال الزيت البلدية. غنضيف الدنجال، المطيشه، شوية ديال القزبر ومعدنوس اللي قطعت في الاول، وغنضيف ايضا الفصوص ديال الثومه. تقدروا تحكوهم ولا تقطعوهم طريفات صغار على حساب نتوما شنو كي كتعجبكم الثومه واش تكون باينة ولا لا. وغندوز ايضا باش نضيف شوية ديال البهارات، غندير شوية ديال الملحة، نص معلقه صغيرة ديال السودانية، ربع معلقه صغيرة ديال التحميره، وايضا نص معلقه صغيرة ديال السكنجبير، وفي الاخير نص معلقه صغيرة ديال الخرقوم. وغنديرهم فوق البوطه على نار اللي تكون متوسطه واحد 20 دقيقة حتى يدبال الدنجال ومطيشه وينزل وتندمج ايضا يندمج مع العطريه اللي درنا ليه. و ضروري تجربوه حيت ما يمكنش شحال كيجي رائع، والريحه ديال العطريه كي كتكون فيه مع المذاق ديال الدنجال اللي كيجي هكا مشوي. وكندوز باش نقدمو في الطبق اللي غنحطو فوق الطبلة. كنضيف عليه ايضا واحد رشيشه ديال القزبر من الفوق وواحد الخويط ديال الزيت البلدية اختياريين. ضروري تجربوه وتقولوا لي الراي ديالكم في التعليقات. كنفرح فاش كتجربوا شي حاجة ريكومونديتها لكم وكتقولوا لي الراي ديالكم عليها في التعليقات. وفضلا وليس امرا كنتمنى تخليو لي متابعه و like للفيديو باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات ديالي، وبكم القناة ديالي تكبر ان شاء الله. وها هو الزعلوك كي كيجي بالدنجال مشوي هائل رائع، ضروري تجربوه. وبالصحه والهنا وصلنا لنهاية الفيديو، نخليكم في امان الله ورعايته. سلامه.